السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، دخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله، ورمضان كريم. ان شاء الله تدوزوا رمضان بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم هاد الرشيمه هذه كيفاش درت ليها اللوينات ديالها. شاركت معكم كيفاش حطيت الكانفا، وشاركت معكم كيفاش حطيت درت هاد العريش هذا كتشوفوه دابا دايز بحال هكا. ودابا غنشارك معكم اللوينات ان شاء الله. بالنسبة للوينات كما كتشوفوا عندي الخضيضار، عندي ال orange، عندي ديك ال bleu jean كيجي زوين هذا اللي كتشوفوه دابا. عندي ديك الصفيفار، عندي ديك ال grenat. كما كتشوفوا هذا اللون هذا حتى هو كيجي زوين بزاف، والزرق. وكل هاد الالوان اللي شفتوها في العقيق كتخدم بالالوان ديالها ديال الخيط باش هكا تجيني الخدمة ديالي زوينة. وخلينا نبداو على بركة الله. بالنسبة للوينات شوفوا كيفاش جاو اللوينات ديالها، صراحة جاو زوينين. فهمتوا؟ يلا دابا غادي نوريكم انا هذه كيفاش خدمتها. شوفوا اللوينات كيفاش جاو تبارك الله غزاله. بالنسبة للخيط دائما غادي نخليوها لا ثلاثة فقط كافي، انا ثلاثة. كما قلت لكم راه ما تيوقع ليه حتى شي حاجة. غادي نبداو على بركة الله. دائما الحساب هو اللي غادي نعتمد عليه في الخدمة ديالي كاملة ديال هادشي، هو الحساب. دابا غادي نحسب، غادي نخلي هادي وغادي نجي هنا. هانتوما كنهز اول حبه، هانتوما شوفوا كيفاش غادي نخدم. هانتوما كتجي هنا هانتوما كنبقى نمشي بهذا الصف بحال هكا. كما كتشوفوا راه نفس الطريقة غادي نخدم بها. هانتو كندير ثلاثة وعاوتاني كنعاود بثلاثة. شو هانتو سهلة بصراحة، خصكم غير تجربوا هاد الخدمة راه كتجي زوينة، وكما قلت راه كيجي خفيف وكيجي راقي وزوين. هانتو دابا درت ثلاثة ديال الصفوفه، عاوتاني كنجي لهنا هانتو شفتوا هنايا درت ثلاثة ديال الصفوفه، درت فيهم ثلاثة العقيقات، هنا درت غير جوج. انا غادا تنقص دابا. هانتو دابا غادي ندير غير وحده. المهم الرشيمه هي بحال هكا، كنجي مباشرة كنخرج. لهنايا. كندير هذه هي الاخرة. شفتوا؟ نوريكم كيفاش غادي نلصق الخيط. كنجي هكا كنعاودو بحال هكا وكنزير. كنورك عليها مزيان حيت كندير العقدة، ضروري عقده. دابا غادي ندير اللون الاصفر هنايا. عاوتاني درت لون اخر هو اللون الاصفر. عاوتاني غادي نجي لهنا لحداها، هانتي شوفوا كان هذه كان هي اللي خدمت فيها هذه، كنخلي هذه وكنضرب اللي في حداها. بالنسبة لهاد الخيط هذا اللي كنديرو هنايا كنديرو قصير حيت ما عنديش فيه بزاف، راه كما كتشوفوا راه شي ما غير خفيف هنايا. هانتوما لاحظوا معايا قبيل خدمت بحال هاد الشكل، دابا كنطلع هانتوما طلعت بثلاثة. دابا غادي نهبط عاوتاني بثلاثة اخرين. غير ملي تكون يعني كتخدموا زيري يدك حيت كيبغي شوية تزيري بحال هكا. صافي جاتني بحال هكا. عاوتاني دابا نفس الطريقة بدلت، درت اللون ازرق. غادي نخلي هذه، شوفوا ما كنحسبش من هنا، كنخلي من هذه كنحسب هذه لا، وكنجي هذه اللي حداها. نفس الطريقة اللي غادي نديرها في هذه. صافي نفس الطريقة غادي نخدم بها هذه كما خدمت هذه، راه عاوتاني كنعاودها باش ما نطولش عليكم بزاف. راه نفس الطريقة غادي نكمل هذه، يعني غادي نخدم بهذه الطريقة هذه الرشيمه ديالي كاملة حتى نساليها. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، راه هادشي غادي نبدا نعاودو في الرشيمه ديالي كاملة حتى نساليها. المهم هذا هو الشكل. ديال هاد الوريضه اللي خدمتها معكم. غادي نخدم باللوينات كاملين وغادي نساليها ونرجع معكم. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، راه هادشي كامل كيتعاود، كيما خدمت هذيك خدمت هذه خدمت هذه خدمت هذه، يعني كلها كتمشي بحال هكا ونفس الخدمة كما بديت هذه كما قلت لكم كنعاود نفس الطريقة كاملة. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الرشيمه هذه. المهم انا يلا كملت الضوفه هذه وباقي ليا الضوفه الثانية. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الرشيمه. صراحة جات زوينة وجات غزاله، جات فنه، عجبتني بزاف صراحة، وحتى اللوينات طلعوا فيها زوينين. بالنسبة للكحل كنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، وشكرا لكم بزاف، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.